فيديو خطير. في منتصف هذا الفيديو لهشام عبود تم تعذيبه من قبل العسكر الجزائري والمخابرات الجزائرية. ابقوا معنا، سأشارك معكم واحدة من أخطر القضايا التي هزت الأوساط الإعلامية والسياسية، وهي محاولة اختطاف الصحفي الجزائري هشام عبود، الذي كان صوته العلني أحد أبرز الأصوات الناقدة للنظام الجزائري. في تفاصيل هذه القصة سنكشف كيف تداخلت السياسة، القوة، التجسس، وكيف تمكنت القوات الأمنية الإسبانية من أفشال هذا المخطط في هذه اللحظة الأخيرة. إخوان، غادي نبدأ القصة. البداية نتعمق في الأحداث التي عاشها هشام. لايك البارتاج الإخوان، وغادي تكملوا معنا الفيديو في الوسط. هشام عبود صحفي جزائري معروف، له مسيرة طويلة في الإعلام والتحليل السياسي، خاصة فيما يتعلق بانتقادته الصريحة للنظام الجزائري والعسكر الذين يمسكون بزمام السلطة في البلاد. عبود لم يكن يوما صحفيا عاديا، بل كان يعتبر شوكة في حلق النظام الجزائري. مواقفه الجريئة وخطاباته النارية ضد الفساد والقمع جعلت منه هدفا للأجهزة الدولة الجزائرية، وخصوصا المؤسسة العسكرية التي لم تكن تحتمل انتقادته. عبود اضطر إلى مغادرة الجزائر بسبب ضغوطات وملاحقات التي تعرض لها، حيث استقر في فرنسا لفترة من الزمن، ثم انتقل إلى إسبانيا بحثا عن الأمان. لكن حتى في المنفى لم يسلم من محاولة إسكات صوته، وأبرز تلك المحاولات هي التي نحن سوف نتكلم عليها اليوم. هي محاولة اختطاف من قبل عصابات مرتبطة بعسكر الجزائر وفق لتقارير إعلامية واستقصائية. بدأت عملية التخطيط. داروا لي كتفوا لي يديا مليح، حنا اللي دار جراح هذه اللي زيروا تاع الصح. داروا هذاك السلك وزادوا عليه السكوتش. قلت له تديني عند الشاف، استنى قبل ما تديني عند الشاف هذا، قال لي تي بوز با دو كيسيون، وبداو حطوا لي السكوتش ويدوروا في السكوتش على فمي. طاف عبود منذ لحظة وصوله إلى إسبانيا. عصابات منظمة كانت قد تلقت أوامر مباشرة من جهات عليا داخل النظام الجزائري. الهدف كان واضحا: إما إسكات هشام عبود نهائيا، أو إعادته إلى الجزائر لمحاكمته بتهم ملفقة. عبود كان تحت مراقبة دقيقة منذ وصوله إلى إسبانيا. تحركاته كانت ملاحظة بشكل غير مباشر، وكان واضحا أن هناك جهة تتبع كل الخطوة. هذه العصابات التي تعمل بتوجيه من عناصر داخل المخابرات العسكرية الجزائرية كانت تدرس كل التفاصيل الممكنة لتنفيذ عملية اختطاف بنجاح، دون ترك أي أثر يمكن أن يربطهم بالجريمة. وهنا تكون اللحظة الحرجة. في إحدى الليالي بينما كان عبود في طريقه إلى منزله، تعرض للهجوم مفاجئ من قبل مجموعة ملثمة. الهجوم كان سريعا ومنظما بشكل احترافي. تم اقتياد عبود بالقوة إلى سيارة مجهولة الهوية، حيث كان المخطط يقتضي نقله إلى مكان مجهول قبل تهريبه إلى الجزائر عبر طرق غير قانونية. وفي السيارة، داخل السيارة، تم تكبيله وتغطية بغطاء على عينيه بينما كان يتعرض للضرب والتهديد بشكل مستمر. العصابة التي نفذت العملية لم تكن مجموعة من المجرمين العاديين،
بل أفراد مدربون على التعامل مع مثل هذه الحالات. كان واضحا أن الجهة التي تقف وراء هذه العملية هي جهة تملك النفوذ والقدرة على التخطيط لمثل هذه العمليات. عبود تعرض للتعذيب على الجوج الجسدي والنفسي خلال تلك الساعات العصيبة. العصابة حاولت استخراج معلومات عنه حول جهات اتصاله وخططه المستقبلية في المجال الإعلامي، لكن هشام الذي مر بتجارب عديدة من الضغط في السابق تمسك بموقفه ورفض الرضوخ. هنا يكون تدخل الدرك الإسباني هي اللحظة الفارقة. بل لم تكن العصابة تعلمه، هو أن الدرك الإسباني كان يتابع عن كثب بعض التحركات المشبوهة في المنطقة. في تلك الليلة تلقت السلطات الإسبانية بلاغات من السكان المحليين حول تحركات مشبوهة وسيارة غريبة. بفضل يقظة السكان وتدخل السلطات في الوقت المناسب تمكنت وحدة خاصة من الدرك الإسباني من تعقب السيارة التي كانت تقل عبود. العملية التي نفذها الدرك الإسباني كانت احترافية وسريعة، ثم نصبوا كمين للعصابة في إحدى الطرقات حيث تم توقيف السيارة وتحرير عبود. العصابة حاولت المقاومة والهروب، لكن القوات الإسبانية كانت جاهزة لكل السيناريوهات، وهنا تم القبض على معظم أفراد العصابة في حينها بينما هرب عدد قليل منهم. هنا نتكلم عن كشف هذه المؤامرة، هنا أبعاد سياسية. بعد تحريره كشف عبود عن تفاصيل ما تعرض له، لكن القضية لم تتوقف عند هذا الحد. التحقيقات التي أجرتها السلطات الإسبانية أثبتت بما لا يدع مجالا للشك أن الجهة التي تقف وراء محاولة اختطاف هي جهات مرتبطة مباشرة الإخوان متابعين بالعسكر الجزائري. تم العثور على أدلة وثائق تشير إلى الاتصالات بين أعضاء العصابة ومسؤولين في الجزائر. إخواني المشاهدين، الأدلة أثرت الكثير من التساؤلات حول مدى تورط النظام الجزائري في استهداف المعارضين في الخارج. هنا لم يكن هشام عبود هو الحالة الوحيدة، بل كانت هناك تقارير سابقة تشير إلى محاولات أخرى لاستهداف شخصيات معارضة للنظام الجزائري في أوروبا. هنا نتكلم إخواني على الغضب الدولي والإعلامي بعد إفشال محاولة اختطاف. تصاعدت ردود الأفعال في مختلف الأوساط الدولية. الإعلام العالمي تناول القضية بشغف. ركزت التقارير على الدور الكبير الذي لعبه العسكر الجزائري في هذه المؤامرة. الكثير من المنظمات الحقوقية نددت بمحاولة اختطاف صحفي لمجرد مواقفه أو انتقاده للسياسة الجزائرية، وطلبت بفتح تحقيق دولي في هذه الانتهاكات. حتى في الجزائر، داخل الجزائر كانت هناك ردود أفعال متفاوتة. بعض الأطراف حاولت نفي تورط السلطات الجزائرية في القضية، بينما خرجت أطراف أخرى ببيانات تبرر المحاولة بالقول أن عبود كان يشكل تهديدا للأمن البلاد. لكن الشارع الجزائري كان على وعي بأن النظام أصبح يستهدف حتى من هم خروج الحدود وليس بداخل الحدود بأساليب قمعية وغير قانونية. هنا مستقبل الجزائر. هشام عبود هنا بين الاستمرار والخطر. رغم ما تعرض له لم يتوقف هشام عبود عن مواصلة عمله صحفي، بل إن هذه الحادثة زادته إصرارا على كشف الحقيقة
ومواصلة النضال ضد الفساد والاستبداد. لكن في الوقت نفسه يعلم عبود جيدا أن حياته أصبحت في خطر دائم بعد هذه المحاولة الفاشلة لاختطاف. هنا هشام عبود يواجه تحديات وتعكس إلى حد كبير الحالة التي تعيشها العديد من الأصوات المعارضة في العالم العربي، والتي تجد نفسها ملاحقة من قبل أنظمة لا تتردد في استخدام العنف والتهديد لإسكاتها. لكن عبود مثل غير الصحفيين والمناظرين اللي ظلوا متماسكين بمواقفه رغم قاع التهديدات. هنا نريد أن نؤكد أن مثل هذه المحاولات لا تمس فقط الصحفي هشام عبود، بل تمس حرية التعبير، حقوق الإنسان، حقوق الصحفيين في جميع أنحاء العرب والعالم. علينا جميعا أن نبقى يقظين ومتضامنين مع كل من يتعرض للاضطهاد والتعذيب بسبب آرائه. وهذه القصة ما هي إلا مثال على المخاطر التي يتعرض لها أولئك الذين يسعون لقول الحقيقة. إخوان المتابعين، إذا وصلتوا حتى لهنا شكرا لكم على المتابعة، ونتمنى أن تظلوا دائما إلى جانب الحق والحرية. بارتاجيو، ديروا لايك. مع السلامة في فيديو آخر إن شاء الله.